بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة هنعمل معاكم عزومة رمضان، كل سنة وانتم طيبين. انا عندي صلصة طماطم مسبكة جاهزة، هحط فيها معلقة توم وبصلاية وزيت. اهو انا كنت ادحاه على النار وهسيبها تتسبك مع بعضها كده. هي الطماطم مسبكة معايا زي الصلصة كده، بس انا هسيبها زي 5 دقايق كده على النار تستوي. انا ما بحبش اعمل المحشي تقلية ولا قلي، علشان ايه؟ بحب الاكل كده بيبقى مسكر وجميل. معايا الخضرة هي خرطتها وحطيت هنا في قعر الحلة هون حبة شبت وشطة وطماطم. قلبنا الرز هون في التقلية بتاعتنا، هقلب فيه الخضرة بقى. بحب اقلب التقلية الاول كده. قلبنا الخضرة هون. انا مش عارفة اعمل معاكم عشان بصور لوحدي. هنلف بقى المحشي واوريهولكم. لفينا في الارضية كده في قعر الحلة دور من الاخضر ده، وهنكمل ابيض. هكمل معاكم. الكاميرا هنا كانت مقفولة، كنتش واخدة بالي منها. احنا معاكم اهون خلصنا، قربنا نخلص الحلة بتاعتنا، هي لسه دورين 2. نرص فيها دورين كده خلصناها. انا بصور معاكم كده عشان انا مش عارفة اصور، انا بصور لوحدي. والفراخ هي هنتبلها. عندي 3 فرخات كبار، 4 اسفة. وعندي الكبة هي هنحط فيها بصل. هنعمل الخلطة بتاعت الفراخ وتوم وشطة وطماطم. هنحط كده ونصلي على الرسول، صلى على الحبيب قلبك يطيب. هنحط هنا بهارات فراخ وفلفل اسمر وحبهان وقرفة وورق لوري. هحط فيها كل البهارات وملح، وحطيت فيها توم بودرة وبصل بودرة اهو. وهنا القرفة والورق اللوري وكل حاجة، كل البهارات اللي انا عايزة احطها، كل اللي انت عايزة تحطيه بتحطيه. انا هضربها في الكبة كده لحد ما تنعم معايا كده. غسلت الفراخ تاني وصفيتها، هحطها في الطبق بتاعنا كده كلها على بعضها، واحط عليها التتبيله بتاعتها، وامسكها بقى افرك التتبيله فيها فركه تمام كده. وهسيبها بقى تبيت في التلاجة، تتبل بقى وتشرب من التتبيله بتاعتها، واسيبها تبيت في التلاجة للصبح. انا كده بعملها بالليل عشان العزومه بتاعتنا. ايه، حابه تجهزي بالليل بتجهزي، بس لما بتتبلي الفراخ بالليل بتبقى جميله معاكي وتشرب من التتبيله بتاعتها وبتبقى جميله جدا. انا هحطها بقى في التلاجة اهي. احنا كده سيبناها للصبح في التلاجة، وهنرصها بقى في الصينية كده. هرصها كده جنب بعضها واحطها في الفرن اهي. انا برص الورك جنب الورك والصدرة جنب الصدرة اهي. انا مقطعة الفرخة على 5 قطع او 6. الصدر عاملاها على 4 والورك عاملاها ل2 اهي. هرصها كده. دي اول صينية، هنحطها في صينيتين. الفراخ بتاعتنا هتتحط في صينيتين اهي. هنحط الصينية دي في الفرن، ولما تطلع هوريها لكم. على ما تطلع بقى وتستوي هنعمل معاكم جلاش باللحمة. انا معايا هنا بهارات. هنحط طاسة على النار ونحط فيها زيت اهي. هنسيبها تسخن شوية، وهننزل باللحمة اولا على نار سخنة كده، زيت سخن. وهديها تشويحة علشان ما تنزلش المية بتاعتها اهي كده. يدوب هتغير اللون بتاعها، وهنزل عليها بالبصل والبهارات اهي. ما نزلتش معانا مية خالص، اللي فيها ده زيت ودهون منها. هنزل بالبصلة كده
واديها تشويحة بسيطة. انا بحب اسوي البصلة بتاعتي في قلب اللحمة، في قلب اي حاجة. احط هنا بصل بودرة وتوم بودرة وكمون وكزبرة وملح، وهشوحها بقى لحد ما تستوي. انا ما بحبش البصلة تبقى معايا تسود كده وتاخد من لون اللحمة، لا، يعني بحبها تبقى لون واللحمة لون. فعملتها لوحدها. بعد اللحمة هنا معانا لفة الجلاش، هقطعها كده على قد الصينية بتاعتي واشيل كل الزوايد بتاعتها دي. هظبطها على مقاس الصينية اهي. هشيل الزوايد دي كده، احنا مش هنرمي منها اي حاجة. وهحط في قعر الصينية بس كده زيت وافرده فيها من غير دهن طبقات ولا من غير اي حاجة. وشلت نص الكمية بتاعت الجلاش، حطيتها في الصينية. وهنجيب الزوايد دي نحطها فيها كده، احنا مش هنرمي اي حاجة منها اهي. هوزع نص الزوايد بس، مش هوزع الزوايد كلها اهي. هنجيب اللحمة واحطها كده وهفردها في الصينية بتاعتي. احنا كده محطناش فيها سمنة ولا زيت غير في قعر الصينية بس، ودي المادة الدهنية اللي كانت في اللحمة اتحطت عليها بس كده. وهنحط بقى الزوايد بتاعتنا فوقها كده بالطريقة الجميلة دي. هي دي كلها حاجات خسارة، نعمة ربنا برضو وما نرميهاش اهي. شايفة الجمال والحلاوة. بعد ما اخلص بقى كل الزوايد دي كده هفردها على اللحمة كلها، تغطيها كلها كده. هشيل نص الكمية بتاعة الجلاش بتاعتنا تاني وهحطها كده اهي. شايفة الجمال والحلاوة على قد الصينية بالظبط. هقطعها بقى قطع مربعات كده، انت عايزة تعملها مثلثات بتعملي، مربعات بتعملي. وهحط عليها معلقتين زيت بالظبط. انا مش هعملها بسمنة، انا بحب طعم الزيت في الجلاش بيبقى خفيف، وكان لسه برضو الدنيا برد، فانا مش عايزة ان هو يبرد ويجلد. هجيب كوبايتين لبن كده واحطهم عليها وهزها هزة خفيفة كده واحطها في الفرن. وما تطلع من الفرن بتبقى حكاية. هحط على حبة موتزاريلا كده يدوها لون جميل اهي. دي انا عشان انا مش عايزة احط فيها بيض ولا احط فيها سمنة كتير، هحط حبة الموتزاريلا دي تعمل ايه لون جميل معايا. جربها بقى هتعجبك اوي وتبقى جميلة اوي وخفيفة اوي على المعدة. كده الفراخ طلعت معانا وحطينا الجلاش في الفرن وهنحط المحشي على النار. انا حطيت في الشوربة بتاعتي هنا كده، عندي شوربة حطيت فيها معلقة بهارات محشي جايبها من عند العطار ومعلقة ملح، واقلبها كلها في قلب بعضها كده عشان ايه ما يفضلش عندي اي حاجة في قرار الحلة مكلكعة ولا حاجة. قلبت الملح والبهارات وكله وجبتها كده بالطبق من غير ما احط حاجة على وش الحلة ولا اي حاجة. انزل بالشوربة واحدة واحدة كده وبالراحة، وانزل بيها كده واهز الحلة اهي. انا هحط شوية واهز الحلة، كل ما احط شوية اهز الحلة واظبطها معايا، اخليها ان هي ايه تخلي الدور الفوقاني يدوب باين معاكي. هحط شوربة يدوب الدور الفوقاني بس يبقى باين وهي ايه، وهحطها تستوي. انا حطيت تاني شوربة، ههز الحلة كده تاني. انا رصها رصة تمام، كل ما تهزيها كده شايفة بتشرب الشوربة كده. حطيناها على النار وهنعمل معاكم حبة رز بسمتي. حطينا زيت على النار وقرفة وليمون، هخليه ياخد الريحة بس كده يطلع ريحته في الزيت. وانزل عليه ببصلة سريعا كده، هنقلبها لحد بس ما تطلع الريحة بتاعتها. وعندي هنا جزر مبشور
احطه كده واقلبه تقليبتين 3 تخليه ينزل ايه اللون بتاع الجزر كده في الزيت بتاعي كده. ايوه دبل معايا كده. وكنت غاسله الرز بتاعي البسمتي بقى وايه نقعاه زي ساعه كده. هقلبه كده. انا لسه ما حطيتش عليه كركم ولا زعفران ولا اي حاجه. انا هحط عليه زعفران بس. شايفه لون الجزر غير معايا اللون خالص. هحط معاه بقى ايه نص معلقه زعفران صغيره كده. ونحط عليه الشوربه. انا حطيت عليه شوربه. عايزه تعمليه بميه بتعمليه، عايزه تعمليه بشوربه بتعمليه وتسيبه يصفى. وهنا عملت فحمايه كده ولعتها وجبت الفراخ بعد ما طلعت. وايه نديها الريحه كده بتاعه الفراخ وريحه الفحم. وكده يبقى خلصنا السفرة بتاعتنا هي بألف هنا وشفا. وسنة سعيدة عليكم يا رب. ده آخر يوم في رمضان. وكل سنة وانتم طيبين. والسلام عليكم ورحمة